اشنا اشنا؟ وكاين صاحبي اللي كيلوح فيديو تيقول لك بغيتك déclarer، سير déclarer. فهمتي الصاد ال niveau شنو هو كاين؟ لا حول ولا قوة الا بالله. حنا غنمشيو نشوفوا. واخا كي بغيتيني ن déclarer، انا لبيت لك غير الطلب ديالك، درت معاك المزيان. يلا، فين هو المشكل؟ ونشوف. هادشي كيضر في الخاطر بالله والله. امي شاريها من القريعه. هشام راه الله يرحمها، راه عزيزه عليا، راه هي اللي ولداتني. اصاحبي راني عارف. بالي ما يبقاش فيا الحال، ما يمكنش اصاحبي بنادم. عارف شحال عزيزه عليك الوالدة ديالك انت، خصوصا الوالده. صاحبي يفكر بال logique ديالو، وهادشي مالو تيدير واحد الموجه كبيرة لواحد البجاغط اللي غيبداو يتصرعوا عليك حتى هما بسبب هادشي. فهمتي شنو هو الفيلم؟ اذا اخويا يجب الضرب بيد من حديد. السلام عليكم. بحال شفرتي بنكه ومشيتي عند القاضي قلتي لي اسمح لي راك معصب. هادشي شوف، شتي اخي البنج، هادشي والله تا هادشي c'est honteux والله، كيضر في الخاطر وحق الله. شوف غنقول لك يا هشام، يقدر يكون عندي مشكل مع شي واحد، تحيمرت، تعصبت، توترت، غنمشي عنده نعايرو ولا نقصدو هو نضارب معاه ياك، وغنتحمل المسؤولية القانونيه. ولكن باش نجمع واحد الجوقه، نشد موس ياك، ونمشي ونقلب على واحد plan باش نضربو، ومنين ما نشدوش نقول على الاقل ما شديتوش، اجي ندير ليه فيديو نصورو هربان باش نبان انا soi-disant زعما جبان العامه. شوف شتي انا اصلا شنو بان لي، راه هادشي اللي كاين، هما راه ما ناويين لا يضربوك لا والو، ما باغيين يديروا. هشام ماشي مشكل، انا ملي غنسمعوا الاقوال ديالهم نعرفوا واش كانوا ناويين يضربوا ولا لا. والله الشيء اللي بان لي ما كاين لا ضرب لا والو، باغيين يديروا في ديك اللعيبة ديال زعما هو هذا وكذا. واشناهي؟ باغيين يديروا. واخا اشناهي اللعيبة ديال ان دابا اللي فرض وقفتي كاع البنج، اللي فرض وقفتي واش غيقطعوك؟ واش كاين السيبه البنج؟ ودابا شوف هشام، سولني في ال domaine ديالي. شوف خويا، قسما بالله حتى غنعتبر راسي اكبر حمار في الكره الارضيه. شوف البنج، اسمعني راسي، اسمعني. فهمتي اش بغيت نقول لك؟ شوف هذا ال domaine، في ال domaine ديالي، وشوف شي واحد كيشد شي حد كيقتلو، كيقطعو طراف، كيمسح اثار الجريمه، ما كيخلي والو، وكيجبدوه بخطرات بزغبه، كيجبدوه بكذا. الروح عزيزه عند الله صاحبي، الروح عزيزه عند الله. ماشي شوف، الروح عزيزه عند الله. زائد انه واحد دابا اللي فرض هما تبعوك البنج وكون وقفتي كاع غيضربوك زعما صافي هانيه، ما وقع والو، ما غيتعرفوش شكون هما، ما غيتعرفوا شكون هما. شوف راه 4 ولا 5 راه تكوين عصابة اجراميه. شوف الطريقة، راه 8 سنين ولا 5 سنين ديال الحبس. الطريقة حنا هادشي ما بغيناش نبقاو نوصلوا الدراري، الله يرحم لكم الوالدين. هذا ما صافي تمشي شوية تنقى دماغو صاحبي. خليني نقول لك واحد القضية، اكثر واحد عزيز عليه السلم والسلامة. تنعرفك البنج، واش ما تنعرفكش؟ ياك اخويا، واش ما تنعرفكش؟ واحد الحاجة، ولكن الانسان يجي ويتطفل عليا، وليش كان قبيلة ولا ما عرفت قبيلة داز واحد حل الدجاج وانا نشوف فيه بحال ما كو يسب معاهم حتى هو ويزيد في الوقيته ديال الفطور حدا فين جالس انايا soi-disant. واش انا بنادم غيجي برصني بحال ما هكا؟ لا هادشي ما خاصوش يكون. شوف هادشي ما خاصوش يكون. شوف ما كاين قيد ال plaque اي طوموبيل، قيد داك الشيء كامل واتق الامور ديالك. راه شوف البنج، اي هضره قلتيها على حسب هضرتك اللي كتقول نتايا، اي حاجة من حقك. انا شوف ما بغيت انا ما بغيت نهدد حتى شي واحد، ما بغيت نقول شي واحد راه غنقتلك، ما بغيت نقول حتى شي واحد شي حاجة. انا واحد الانسان غنتبع la procédure judiciaire، ولكن ان شاء الله هادشي غيتفرى، ان شاء الله غيتفرى. شوف نقول لك واحد القضية، غيتفرى خص يكون كلشي راضي. غيتفرى وان شاء الله تصفى الخواطر البنت. انا رجل، انا قسما بالله. شوف انا قسما بالله، انا ماشي عاد اليوم كنعرف قلبك ابيض وانت دريويش ماشي شي واحد ليه. هشام انا نقول لك علاش دارني خاطري هو انه الانسان ما خصوش يدير شي اغلاط. بحال يطيح منك. انا حاس بك البنج وعارف شنو كاين وعارف كلشي، وان شاء الله غتصفى الخواطر ديال كلشي، غادي نفريو هادشي ان شاء الله. ما غاديش فهمتيني الصاد. لا حيت ان شاء الله تولي الامور بنادم يبدا يبين فيك، بنادم يبدا يبين فيك الدكة وفي الاخر انا عارف. راه شوف راه نملاو فيها النفس، نملاو فيها النفس. لا ما يحسبش صاحبي. شوف هديتيني راه الله يكون هادشي راه ما كيتدارش، هادشي راه ما كيتدارش ان شاء الله. ان شاء الله نهائيا. surtout اصاحبي. بنادم مشارك معاك الطعام، مشارك معاك كذا وكذا، يعني هادشي ما بقاتش عنده voilà. ما بقاتش عنده valeur هادشي، واش فهمتي؟ انا كي تنقول لك، واحد الوقيته كنتو صحاب، شاركتو الطعام، دوزتو وقيته زوينة كذا، هادي ما خاصش بنادم ينسى هادشي، واش فهمتي؟ حتى لا وقعوا شي حوايج اللي خايبين، الزوين كيغطي على الخايب. حنا ديما هادشي اللي فينا خايب، ديما كنبقاو نشوفوا غير الحاجة الخايبه، نشوفوا شوية الايجابيات، نشوفوا الحاجة الزوينه، نغطي شي يضرب شي، واش فهمتي؟ راه تيقول لك كيوقعوا تنازلات في اكبر العائلات. ان شاء الله نتمنى هادشي غادي نلقاو شي حل، ما يبقاش هادشي اخي، ان شاء الله، ان شاء الله ما يبقاش هادشي، الامور تطور تولي لما احسن، واللي عنده شي حاجة يحطها في ال domaine ديالو. شوف، انا ما عنديش مشكل، هادشي دايرو بنادم باش يربح به les abonnés الصاد. هادشي اللي كاين، ماشي تنقول لك انايا، راه تنقول لك. شوف، وربحوا به les abonnés ياك، وطاشاو ليا شوية التصويره من الجنب، يعني الصورة ديالي طاشات شوية من الجنب، حيت كاين واحد اللي ما تيفكرش بعقله، كاين اللي تيفكر بالجوارح ديالو، كاين اللي غيقدر يشوف كيقول هذا وقيلا راه خاف، كل واحد كيفاش غيفكر ياك. انا الصورة ديالي توسخات بواحد الطريقة وهما خداو داكشي اللي بغاو ياخذوه، اذا انا غنعرف كيفاش ناخذ داكشي اللي باغي ناخذ. السلام عليكم. ولا ظلمت شي واحد؟ فهمت، انا راني فهمت، انا اللي كتفكر فيها، اللي كتفكر فيها. يسمح لي ديالي اخيرا، فهمتيني يا شيرين؟ انا كنفكر فيها راه وصلني الفكرة ديالك، وصلتني، عرفت شنو باغي دير. راه ما يمكنش. عرفت شنو باغي دير. ما يمكنش. حتى غنسالي والله فنقول شنو باغي دير، عرفتك شنو باغي دير. صافي، السلام عليكم. انا عرفت شنو باغي دير. هذاك الشيء اللي كاين. ال message ديالك وصلني. انا ما عنديش مشكل، بالعكس كنتمنى الخير لكل شيء، وما بغيت حتى شي واحد يتاذى، والله يسهل على الجميع، ولكن كيبقى حق ديال الكرامة ديالك عليك، ولا كيبقى حق ديال والديك كيف ما ربنا. ونتمناو، شوف، نتمناو الدراري، شوف، لا مورو ولا الدراري لا اي واحد، نتمناو هادشي يتحبس هنا الدراري، الله يرحم لكم الوالدين. بغيت ال message يوصل، بغيت هادشي يحبس هنايا، وبغيت فهمتي ت concentra على ال domaine ديال ال artistique، على ال domaine ديال الراب، على ال domaine ديال الفن، ماشي domaine ت concentra فيه. الدراري ما تخرجوش على ال domaine، ديما خليكم في ال domaine اللي نتوما فيه، اللي في ال sport يبقى في ال sport، اللي في الموسيقى يبقى في الموسيقى، اللي في الراب يبقى، المهم اللي في شي حاجة يبقى فيها. الله يرحم الوالدين الدراري، نتمناو هادشي يحبس هنا، ما يزيدش، نتمناو هادشي ما يزيدش. ما كاينش مشكل، واي واحد جاتو شي حاجة يفارع معاه برجوله وصافي، هادشي اللي كاين، فهمتيني عشير؟ نتمناو اخي البنت يتحبس هنايا. شوف، بغيتي من الاخر، ما عجبنيش الحال في هادشي اللي وقع كامل، وما مسروطاش ليه باش نجيك الصراحه. راني عرفت، حسيت بك باش يتبعوك ثاني، تبان شي وحدين ما غيعجبنيش الحال. حلاقم حلاقم، حيت هادشي ماشي في عين ديال الرجال، ماشي في عين ديال الرجال. المهم انا تنوصل، شوف انا دابا هادشي، شوف انا ما كنهضرش على اللي دار، اللي دار دار، كنهضر على اللي جاي. بنادم عندك معاه كاع مشكل. كنتمنى هادشي يتحبس، كنتمنى هادشي يتحبس ما يتزادش صافي، كل شيء قارو عنده. بنادم، اسمع، بنادم عندك معاه المشكل، وتبقى العافية ان شاء الله. يجيك هو ويهضر معاك راجل. علاش غنصيفط لك انا 6 ولا 7 ولا 8 ولا 5؟ علاش؟ اش كتعني هاد اللعيبة هادي؟ يلا، اش كتعني هاد اللعيبة؟ بنادم انا ما تنعرفوش هو واقف عليه، اش كتعني؟ فهمتك. واش فهمتي اش بغيت نقول لك؟ هذا تسمى غدر، قلة الرجولة هذه اخويا، فهمتي اش بغيت نشرح لك؟ فهمتك، انا راه متفق، شوف داكشي اللي كامل كتقول متفق معاك فيه 100%. ما اي واحد غيكون بلاصتك راه ما غاديش يعجبو الحال وغيحس بالحقره. انا كنت كنوقع غيحس بهم يبقاو بحال. انا كنت كنوقع، شوف شوف شوف، كنوقع خرجت، كنت كنقول بنادم واحد اللعيبة ديال صيفط لي ال localisation. هاين اخويا، واحد النقطة بن، اسمح لي، شي وحدين كيقول لك مسكين ولا خايف. اسمع نشرح لك واحد الحاجه، هاد تبيع العجل ديالكم راه ما مزيانش. شنو بغيتي؟ الجنويه يمشي يتضارب؟ كيأثرش فيا داكشي هشام ديال مسكين ولا خايف. لا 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 لا، انا كنوصل لهم message. دابا انت كتقول لهم واش ولا خايف، شنو بغيتي يدير؟ يهز كلاش يمشي يتضارب معاهم ولا شنو؟ الجنويه يمشي يتشاير معاهم؟ parfois بعض المرات هشام تيخصك تسمح في شي حوايج باش تربح شي حوايج اخرين، فهمتينا الصاد؟ كاين كل واحد، خلي كل واحد يبقى يقول. اهم حاجه بالنسبة حتى للدراري اللي كيتفرجوا في هذا ال live والدريات، ما يبقاش ياثر فيك l'impact ولا ديك الهضرة اللي تيقولوا الناس، ما تبقاش تاثر فيك. شوف، انت ديما قراها بعقلك. انا ما كنسالك، شوف la page ديالي شحال فيها، انا la page ديالي راه فيها مليون اخي. شحال ديال الميساجات، ما كنتسوقش. واش نبقى نتبع les commentaires؟ فكر بعقلو. واش نبقى نتبع les commentaires؟ وكتلقى بهم مضاربين مع راسو، تلقى بهم مضاربين مع راسو. هذا يجي عندي انايا، هادشي normal. حنا بغينا ان شاء الله نتمناو هادشي يحبس، ما يزيدش، stop. شوف نقول لك واحد القضية اخويا هشام، مزيان. انا ندير معك واحد الحل زوين. دابا بنادم دار الغلط، دار غلط كبير، ياك؟ بنادم ملي غادي يجي وغادي يخلص هذاك الشيء اللي دار ديال الغلط، ملي غادي يتحل هذاك المشكل، ديك الساعة نقدروا نجلسوا ونتسامحوا، نجلسوا à table avec un grand plaisir. اما انا دابا انا خاسر في l'affaire، فهمتيني؟ خاسر في l'affaire. من هب ودب ولا شي، فهمتيني، تيسبني في كومونتيرات، من هب ودب ولا شي يدخل يدير live ويبدا يشق فيا، من هب ودب ولا شي يسب لي المرحوم، الله يرحمه ويرحم كاع المسلمين اجمعين. يعني راه حشومه هادشي، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ صافي، السلام عليكم. عطاتك نفسك انك دير واحد الغلط مع واحد الانسان ما بينك وبينه حتى شي حاجه، OK، هذاك اللي بينه وبينه نقدر نتسامح انا وياه، اللي غلطت معاه وغلط معاه انت ما.